Zombie Apocalypse. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو الأخبار؟ إن شاء الله بخير، إن شاء الله كل عام وأنتم بألف خير. العيد إجا، والعيد مو حلو بدون عيدية أبدا. هذا الفيديو اليوم مختلف شوي. المغزى من الفيديو إنه رح أعمل سحب بمناسبة العيد. كل يوم عيد، أول يوم العيد رح يكون معنا لعبة، سحب على لعبة، شو اسمه، ببجي Steam الأصلية. تاني يوم العيد رح يكون السحب على لعبة، تاني يوم العيد رح يكون السحب على لعبة Mortal Kombat، وثالث يوم العيد رح يكون السحب على لعبة ARK Survival، ورابع يوم العيد رح يكون السحب على لعبة Euro Truck Simulator محاكي الشاحنة. رح يكون السحب على البث المباشر على صفحتي على الفيسبوك إن شاء الله، كل يوم بيومه. أول يوم العيد نعمل بث مباشر، آخر البث بنعمل السحب، والفائز ببعث له الهدية على حسابه ب Steam. وإن شاء الله بالتوفيق للجميع يا رب. شروط المسابقة إنك تعمل like و comment واشتراك بالقناة، هاي شروط المسابقة. وأنا بعمل سحب عشوائي وبيطلع معنا الفائز. إن شاء الله ألف مبروك له، إن شاء الله كل عام وأنتم بخير، وينعاد علينا وعليكم وعلى جميع أمة محمد بالصحة والعافية والفرج. والسلام عليكم ورحمة الله.